Cap FM، الكلمة ليك. رمضان السنة على Cap FM برمجة تنسيكم اتعب الصيام، صباحكم مزيان مع حسن وسفيان. الجو التونسي ينسيكم في حشيشة رمضان، وفي قايلتنا ضحكة وتفرهيدة مع مريم وضيافها في Drive Time. وللي حايرين في الدبارة وقاعدين يلوجوا في الأمارة، هالجورة تعطيكم recettes طيارة وتتمنى لكم شاهية طيبة. الضحكة garantie كل يوم مع نجوم مسلسلنا بلاصة كابو. وبعد ما نقولوا لكم صحة شريبتكم، نهديوا لكم أحلى تربيات. سهريتكم حفالي في ناس رمضان مع نبيل وحسام ونجوم رمضان. وما تنساوش سحوركم علينا في دوزة بوزة. ومع Cap FM في رمضان حب الناس وانسى stress.